ينزعج الكثير من الأشخاص عندما يتعرضون لصعوبات في النوم، ويحدث ذلك عندما تصاب بالسعال أثناء الليل. فالشخص الذي يعاني من نوبات سعال ليلاً يجد صعوبة كبيرة في أن يحصل على القدر الكافي من النوم. ويشير السعال الشديد أثناء الليل إلى عدة مشاكل مثل الحساسية والربو أو الالتهاب الشعبي أو الجيوب الأنفية، وبالإمكان علاج معظم هذه الحالات في المنزل، لكن تنبغي مراجعة الطبيب للتأكد من عدم وجود سبب طبي آخر لنوبات السعال الشديد في الليل. وهناك بعض الأمور التي ينصح بها الأطباء للتخفيف من السعال، وهي كالتالي: أولاً، رفع الرأس أثناء النوم. يجب إضافة بعض الوسائد أثناء النوم، لأن بقاء الرأس مرتفع يخفف من السعال، ويعمل أيضاً على سهولة التنفس من خلال الشعب الهوائية، ويمنع حدوث تهيج الإفرازات المخاطية التي تتسبب في السعال. ثانياً، تناول العسل. أوصت إحدى الإرشادات الطبية في بريطانيا بتناول العسل كعلاج أولي فعال لغالبية الذين يعانون من السعال، بجانب علاجات أخرى لا تتطلب وصفة طبية. العسل يلعب دورا أساسي في القضاء على السعال، وأيضا يعمل على ترطيب الغشاء المخاطي، ويحتوي العسل على مضادات تقضي على الجراثيم. ويعد تناول مشروب ساخن محلى بالعسل مع الليمون والزنجبيل علاج منزلي معروف للسعال والتهاب الحلق. ثالثاً، عدم النوم أسفل المكيفات أو على تأثير المراوح أو الدفايات المنزلية. النوم تحت تأثير الرياح أو انخفاض الحرارة من الأسباب التي تؤدي إلى السعال وتزيد من حدة السعال لدى الشخص المصاب. رابعاً، يمكن اللجوء إلى الأدوية التي تؤخذ بدون وصفة طبية. قد يرغب بعض الأشخاص في التفكير في تناول الأدوية دون وصفة طبية عند السعال الذي يجعل النوم مستحيلاً، ومن بينها مثبطات السعال. وتحتوي مثبطات السعال على الكودايين، والتي تساعد في إيقاف السعال المنعكس. خامساً، الإقلاع عن التدخين. يعتبر تدخين السجائر السبب المتكرر للسعال طويل الأجل، وبالتأكيد سيساعد الإقلاع عن التدخين في تقليل السعال مع مرور الوقت، على الرغم من أنه لن يوقف المشكلة بين عشية وضحاها. سادساً، الغرغرة بالماء المالح الدافئ قبل النوم. يمكن للماء المالح أن يخفف من تقرح أو التهاب الحلق، ويمكن أن يساعد أيضاً في إزالة المخاط من الجزء الخلفي من الحلق. وللحد من السعال يمكن للشخص خلط ملعقة صغيرة من الملح في كوب من الماء الدافئ والغرغرة عدة مرات قبل النوم، ويجب أن يبصق الماء المالح بعد الغرغرة دون أن يبتلعه. في النهاية، قد يحدث السعال الشديد في الليل نتيجة الإصابة بمشكلة صحية خطيرة كالالتهاب الرئوي وفشل القلب وسرطان الرئة، لذا ينصح بمراجعة الطبيب في حال ترافقت الكحة التي تحدث في الليل مع ظهور عدد من الأعراض الأخرى، ويمكن ذكر بعض منها كما يأتي: مواجهة صعوبة في التنفس، استمرار السعال لأكثر من 3 أسابيع، الإصابة بالحمى بحيث تتجاوز درجة حرارة الجسم 38 درجة مئوية، خروج البلغم أخضر أو أصفر اللون أو مصحوبا بالدم.